كل ما بتيجي لعندي جارتي التركية ما بناكل غير قصر. هالمرة حكت بدها تفطر عندي، وأنا والله ما كذبت خبر. ركض على المطبخ، ما في غير خلية النحل سهلة وسريعة. المكونات: كاسة حليب، ربع الكاسة سكر، معلقة خميرة، وضرب فانيليا، وبيضة بحرارة المطبخ، ورشة بيكنج باودر هيك صغيرة. وبنحركهم كتير منيح. بعد هيك بنضيف عليهم 3 كاسات من الطحين متعدد الاستعمالات أي نوع، ونص الكاسة زيت أو نص زبدة، نص نص أنا نسيت أضيفه. بنعجنهم مدة 10 دقايق. بعد هيك بنترك العجينة لحتى تختمر. بعد ما اختمرت العجينة بنقطعها كمان دوائر الحجم على حسب الرغبة، وبنشكلهم مثل مواضح الحشوة. شوكولا، جبنة، زعتر، اللي بدكم اياه. بنصفهم بصينية مدهونة زبدة، وبنتركهم يختمروا مرة تانية. بعد ما اختمروا مرة تانية شو بنعمل؟ بندهن الوجه بخليط التلميع، بندخلهم على فرن حامي على درجة حرارة 250. والف صحة وهنا يا رب.